السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف حالكم أعزائي؟ قصتنا اليوم تروي تفاصيل حادثة شق البحر وغرق فرعون. أمر الله سبحانه وتعالى موسى عليه السلام بالخروج من مصر ليلا مع من آمن برسالته، فعلم بذلك فرعون وغضب غضبا شديدا، فلحق به مع جنده من كل مكان ليمنعهم من الهروب من مصر. وأدركوا موسى ومن معه وكانوا قد وصلوا إلى البحر، ففزع قوم موسى لأنهم غير قادرين على هزيمة فرعون وأعوانه، ولا يستطيعون الهروب عن طريق البحر، إلا أن موسى عليه السلام طمأنهم وقال لهم أن الله معهم ولن يتركهم. وأوحى الله سبحانه وتعالى إلى موسى أن يضرب بعصاه البحر، فانقسم البحر وانفلق حتى ظهرت يابسة يحيط بها الماء من اليمين والشمال، ثم أمره أن يترك البحر على حاله ويمضي مع قومه، فمضوا في طريقهم، وكان آل فرعون وراءهم يكادون يدركونهم، فاستكبر فرعون ومضى خلفهم مستخفا بما ينتظره، فأغرقه الله ومن معه جميعا، ولم يبق على أحد منهم، وأنجى موسى وقومه. هكذا أعزائي نكون قد وصلنا إلى نهاية هذه الحلقة. أتمنى أن تكون قد نالت إعجابكم وأخذتم العبرة منها. شكرا على المشاهدة.